اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ولی عزیزان، عاش شب جمعه دویم ماه مبارک رمضان. ولی عزیزان تیزی سانچی ماه رمضان گذران، دهی رحمت گو و اختتام، تو منچی شروع دهی مغفرت. ولو عزیزان یم ده شب دویم چه ماه مبارک رمضان که استغفارک، ولو استغفار کرو خدای اسبرو کنی خدا. استغفر الله ربی و اتوب الیه. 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 ولی عزیزان، مناجات امیر المؤمنین کرو و شروع، ولوس مناجات یوس امیر المؤمنین مسجد کوفاس منزل بڑی بڑی نادوز جوان خدایا خدایا بجز امان مگر تبدا یم دونو میون فرزند یا میون مال میں بکاری خدایا سوای سوی آخ پاک دل پاک منور دل یوز خدای سنی یاد اسمز همیش گریاس کرا بیات دل اسمز همیش خدای سنی یاد اساسان. ولی عزیزان حتما چشم گناهگار یم شب شتوی که استکر و استغفار خدای. ولی وسیلت موس مظلوم کربلا امام حسین علیہ السلام. اللهم بالحق الحسين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأسألك الأمان يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ولی خدای عزیزان، ولی خدای اسم و استغفار خدایا کنت کنت و عیسانیات و زیدی کنیز پر ظلم و گمت خدایا. مولای متقیان فرماوان تم دست بامان منگایم داخل سجم پنین اتکی افسوس کرے خدا. میں کیسی کرین رسول خدای صدبت اختیار. يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيوقظ بالنواسي
الأكدار وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد أو ولد ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم لعنة ولهم سوء الدار وأسألك الأمان يوم لا تملك لنفس شيئا فالأمر يومئذ لله وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه قضام الله عزیزان سونس کمیس کنت عزیز اس بچس یا سونس مولس ماجیم ساتی کا عزیز چواتان اشدوخ گسان مریم مگر یہ سو آخدو یم تعمیر المؤمن امان چی ازاریم سری آزر کران نفسی وأسألك الأمان يوم يود المجرمون يا لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبتي وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشباب والعزيزان بنز مولا خداوند متعال از دمون فریاد بدار ندار مولا أنت المولى وأنا العبد فهل يرحم العبد إلا المولى مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك فهل يرحم المملوك إلا المولى مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الذليل فهل يرحم الذليل إلا العزيز خدایا بوس الذلیل خدایا خار الذلیل خدایا بوس الذلیل آبود بیچر بارگاه بزن مولاي يا مولاي أنت الخالق وأنا المخلوق فهل يرحم المخلوق إلا الخالق مولاي يا مولاي أنت العظيم وأنا الحكيم فهل يرحم الحكيم إلا مولاي يا
وهل يرحم الضعيف إلا الكبير خدایا چه بی ضعیفی پدا بگوده کمزور چیز خدایا بکر سازاندار برداشت کرد خدایا انت الكبير وانا ضعيف وهل يرحم الضعيف الا الكبير مولاي يا مولاي انت الغني وانا الفقير وهل يرحم الفقير إلا الغني مولاي يا مولاي أنت المعطي وأنا الصائل فهل يرحم الصائل إلا المؤتي بس يا مزالم خدایا شانن پرچی گناهوں بور وریا صغیر خدایا سجد عطا کرن بول مجھے سیلا مجھے بارگاہ مذہبی اکلٹ مگن خدایا استغفار ورچی میں کا چیز خدایا الہی وربی من غیرو خدایا چل ورای کشم قدر خدایا بکت گسای یا اخبار گا چیه من بیاتمن میں سکون میرے خدایا بس علم دارد حت دارد خدایا مولاي يا مولاي أنت الحي وأنا الميت وهل يرحم الميت إلا الحي مولاي يا مولاي أنت الباقي وأنا الفاني وهل يرحم الفاني إلا الباقي مولاي يا مولاي أنت الدائم وأنا الزائر وهل يرحم الزائر إلا الدائم مولاي يا مولاي أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الله مولاي يا مولاي أنت الجمال وأنا البكير أنت الجواد وأنا البكير وهل يرحم البكير إلا الجمال مولاي يا مولاي أنت المعافي وأنا المبتلى وهل يرحم المبتلى إلا الله خدایا مجھے گرفتار قرآن بس خدایا سجگ بچاور بول خدایا سجگ مدد کر بول خدایا مجھے گناہ بس گیر مجھے گناہ بس اسیر گمد خدایا مولا یا مولاي أنت الكبير وأنا الصغير وهل يرحم الصغير إلا الكبير مولاي يا مولاي
قوت گمراه سوچ قوت ها برمون خدایا اهدنا الصراط المستقيم خدایا استعام الصراط المستقيم جواد مسا گمراه مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتحن وهل يرحم الممتحن إلا السلطان مولاي يا مولاي أنت الدليل وأنا المتحير وهل يرحم المتحير إلا الدليل مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور गुनाहगार शाबद इस्तिग़फ़ार कर खुदा तुझको बख्श बोल खुदाया मुझसे गुनाहगार भलाई मुझ गुनाहगार पर सिवाए मग़फ़ूर से तुझसे अगर कुछ कर रहा हूँ खुदाया तुझको गफ़ूर بس گناهگار از پرت کرم خدایا مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب وهل يرحم المغلوب إلا الغالب مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المربوب وهل يرحم المربوب إلا الرب مولاي يا مولاي أنت المتكبر وأنا الخاشع وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر مولاي يا مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك وارضى عني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان يا ذا الجود يا ذا الجود يا ذا الجود والتول والامتنان برحمتك يا أرحم الراحمين إلهي أذم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانكتع الرجاء وضاقت الأرض وملأت السماء وأنت البستان وإليك المشتكى وعليك المعول في شدة والرخاء
اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب يا محمد يا علي يا علي اكفيانا فإنكما كافيان وانصرانا فإنكما يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركنا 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 الساعة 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 العجل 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 يا أرحم الراحمين اللهم أجل وليك الفرج والعافية والناس واجعلنا من أعماله وأنصاره والمستشهدين بين يديه اللهم احفظ قائدنا الخامنين اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين اللهم اكتبنا من زوار الحسين واجعلنا من الباقين في عزاء الحسين اللهم احشرنا تحت لواء الحسين اللهم اذكرنا بابواب الحسين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم